الشجعان بدر الدهوم وخالد الطاحوس وفلاح الصواغ قالوا كلام وراحوا للنيابة واعترفوا وقالوها في البداية أننا على استعداد أن ندفع ثمن مواقفنا. وأنا أقولها اليوم من أمام هذه الجموع، أنا أقول سمو الأمير بيننا وبينك شعرة. قالها معاوية بن أبي سفيان، قالها معاوية بن أبي سفيان، ما قيلت لمعاوية، هو اللي قالها. بيني وبين الشعب شعرة. حنا الآن نؤكد هذه الكلمة يا سمو الأمير، هذا الموقف موقف الشعب الكويتي، ونقول له بيننا وبينك شعرة. والكلمة اللي قالها فلاح الصواغ، والكلمة اللي قالها فلاح الصواغ، يا ربان السفينة، يا ربان السفينة، السفينة تغرق، السفينة تغرق. والكلمة اللي قالها بدر الدهوم، هرمنا تعبنا، اليوم حنا ندافع عن كرامتنا، واللي يقول ملاذنا الأخير القضاء، أقول لا، لا، القضاء مو ملاذنا الأخير، الملاذنا الأخير، ملاذنا الأخير القضاء، القضاء ما هو ملاذنا الأخير، ملاذنا الأخير بعد إرادة رب العالمين. أنتم الملاذ الأخير، أنتم الملاذ الأخير، أنتم الملاذ الأخير، أنتم الملاذ الأخير، أنتم الملاذ الأخير. يا أخوان، يبون الأخوان اطلبوا مني أني ألقى القصيدة.